أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من التريكو. اليوم بدنا نتعلم نعمل الجدلة أو الضفيرة السحرية يلي هي ما بدها نقلب غرزة فوق غرزة، ولا بنحتاج لاستعمال شي إضافي مثل إبرة إضافية أو أي شي تاني. وهي النقشة طريقتها سهلة، وعبارة هي عن 4 مراحل للعمل. طبعا هذا القفا تبع الشغل، كمان بيطلع القفا مرتب، تستفيدوا منها بكل الأشغال اللي انتم ممكن تقوموا فيها. البداية من 22 غرزة. نحن عنا كل 6 غرز بيعملوا مجموعة من الجدلة. نبدأ أول شي غرزتين وجه و4 قفا. نقلب الخيط، 1 2 وجه، و4 قفا. نكمل هيك لآخر الدور، 1 2 3 4، 1 2، بهالطريقة. والغرز الزيادة بننزلهم من السنارة، معناتها 20 غرزة بكفي. الخطوة الثانية من النقشة، طبعا هدول الغرزتين هن فاصل بين نقشة الجدايل أو الضفيرة. هلأ هدول ال4 عنا بدنا نشتغل كل غرزتين مع بعض بهالطريقة. مندخلهم بالسنارة، منلف الخيط، منطلع الغرزة من الغرز، يعني منطلع غرزة من هدول الغرزتين، ومنرجع بأول وحدة نعمل غرزة تانية. نرجع منعيد نفس الطريقة بالغرزتين يلي بعد. مندخل السنارة بالاثنين ومنشتغل، منطلع لفة، بعدين منشتغل الغرزة الأولى. نقلب الخيط، غرزتين قفا، منعيد نفس الطريقة بالغرزتين بال4 غرز هدول. طبعا وقد ما عنا غرز على السنارة منعيد نفس الطريقة. نقلب الخيط، هلأ منعيد بآخر مجموعة نفس الفكرة. طبعا انتم متى ما حفظتوا الطريقة بصيروا تشتغلوا بسرعة. وهدول الغرزتين بنعملهم قفا للبداية. هلأ هون بهذا الدور منعيد نفس تقريبا الدور الأول، إنه غرزتين على الوجه و4 قفا.
آخر مجموعة 2 وجه و4 قفا، نكون خلصنا الدور الثالث من النقشة. بلشت تظهر شوي. هلا أول غرزتين قفا. هلا من هدول ال4 غراز اللي على دور الوجه بنشتغل أول غرزة. هلا هدول 2 اللي بالنص اللي هي الثانية والثالثة بنعيد فيهم نفس الطريقة اللي عملناها بالأول. وآخر غرزة هي بنشتغلها مثل أول غرزة، بنقلب أول غرزة بنشتغلها عادي، الاثنين اللي بالنص بنشتغلهم مع بعض، بندخل السنارة فيهم وبنرجع بنشتغل أول غرزة، وآخر غرزة بنشتغلها عادي. نقلب الخيط، نشتغل غرزتين، نقلب الخيط غرزة من ال4، 2 مع بعض، والغرزة الرابعة بنشتغلها عادي. ودور القفا مثل كل الادوار نرجع بنشتغله 2 وش و4 قفا. بتكون خلصت معنا مراحل النقشة. أربعة، 1 2 1 2 3 4 قفا أو مقلوب، 1 2 وش، 1 2 3 4 قفا، وآخر غرزتين منكرر. شايفين ببلشوا بيتجهوا للطرف اليمين. نكفي الشغل بنفس الطريقة. مثل ما بدينا بأول دور منكفي. بترجعوا بتشتغلوا دور القفا وبترجعوا بتعيدوا آخر مرحلة من النقشة. طبعا هي الجدلة السحرية ما بدها نقلب غرزة فوق غرزة دغري. من طبيعة هالشي اللي بنعمله بينقلبوا الغرز، بصير وحدة قفا واللي بتكون بالقدام بتصير ورا. الضفيرة السحرية أو الجدلة السحرية طريقتها سهلة، بتستفيدوا منها بشغل البندات أو اللفحات، الجواكيت، الكنزات، حتى الجزادين أو الشنط ممكن تعملوهم بنفس هالطريقة، بيطلع كمان الشغل مرتب ومميز.
أتمنى يعجبكم هذا الشرح. لايك للفيديو، لايك صفحتي على الفيسبوك، اشتركوا في قناتي على اليوتيوب، زوروا موقع المحترفة والخياطة السريعة. إلى اللقاء.